الحمد لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبينا، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخواني الطلاب، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله بها علينا حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية، ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث، ولما توحد على كلمة واحدة، ففرض على الأمة تعليمها وتعلمها. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. قال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين، تعليمها واجب. أيها الأحبة، ولكن هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة أجنبية عند المسلمين اليوم؟ حتى العلماء على الرغم هم يدرسون ويدرسون كتبا عربية، ولكن قل من تجد يتحدث بالعربية ويعتز بها. أين حبنا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولغته؟ هل تحدثنا بلغته؟ هل علمنا أولادنا؟ وهناك كم تجد من بيوت المسلمين في البلاد الإسلامية الذين يتكلمون مع أبنائهم بلغة الإنجليزية فخرا واعتزازا بها. تعالوا معي أخبركم عن مخططات الغرب تجاه اللغة العربية. ولما حاول أعداء الإسلام أن يحدثوا كلام الله ما استطاعوا، لأنه سبحانه وتعالى تعهد بحفظه حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. والآن قل من تجد يتكلم بالفصحى، وما زالت محاولاتهم عن جالية. صدق الله إذ قال: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وأخيرا أرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها الناس ويعلموا أبناءهم ونساءهم ويتحدثون مع أولادهم بالعربية. هل أنتم مستعدون؟ إن شاء الله. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.